السلام عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبصحة وبسلام دايما. في درس النهاردة من حلقتكم اتعلم كمبيوتر مع احمد رفعت هنتعلم ازاي نوقف البرامج اللي بتفتح لما بنيجي نفتح جهاز الكمبيوتر. احنا عندنا نظام التشغيل بتاعنا لما بيقوم بيبقى فيه برامج موجودة عندنا على الجهاز، بتفتح معانا اول ما نفتح الويندوز بتاعنا. النهارده في الحلقه ديت البرامج دي ساعات بتعمل لنا تقل في الويندوز وهو بيفتح، فالحركة دي هتسرع معاك الجهاز ان انت توقف البرامج اللي ملهاش لازمة او اللي انت مش محتاجها ان هي تفتح اول ما الويندوز يفتح. طيب بنعمل ازاي الحركة دي؟ الحركة دي سهلة جدا وبسيطة، يلا بينا نشوف ازاي بنعمل الحركة ديت او ازاي بنوقف البرامج او نشغل برامج احنا عايزينها. طيب علشان نعمل الحركة دي بنروح على علامة الويندوز اللي فيه الكيبورد وندوس عليها، او بنيجي في شريط المهام عندنا وندوس على ستارت، وبعدين نروح على السيتنج بتاعة الجهاز بتاعنا. بتظهر لنا السيتنجز بتاعة الجهاز بتاعتنا، بندوس على كلمة ابس. ابس دي اللي هي برامج لو لقيتها عندك بالعربي، وبعدين بتلاقي هنا ستارت ستارت اب، بتدوس عليها. اول ما تدوس على ستارت اب هتاخد وقت ان هي تلود معاك شوية وتجيب لك البرامج اللي بتقوم معاك لما بتفتح الويندوز. طيب بناء على البرامج اللي موجودة هنا بتلاقي كلمة اون وكلمة اوف. اوف دي معناها ان هي البرامج دي مش شغالة لما لما الويندوز بيقوم. طيب اون لو لقيتها اون ولقيت قصادها العلامة دي لبني كده وناحية اليمين، ده معناها ان هي بتقوم اول ما الجهاز يشتغل عندك او اول ما الويندوز يفتح. طيب انا دلوقتي عايز الغي مايكروسوفت ايدج، يعني انا عندي هنا على جهاز الكمبيوتر بتاعي عندي مايكروسوفت ايدج ومايكروسوفت ايدج ابديت بيقوموا معايا اول ما الجهاز يفتح. طيب هلغيهم ازاي؟ هدوس على اون دي، هدوس على البوب اب ده، بيتحول الرسالة من اون الى اوف. نفس الكلام هلغي مايكروسوفت ايدج، بأدوس على البوب اب ده بيتحول من اون الى اوف. وبكده انا لغيت المايكروسوفت ايدج ان هو يشتغل معايا اول ما الويندوز يفتح. طيب هل انا كده لغيت المايكروسوفت ايدج ان هو يشتغل خالص؟ لا طبعا، انت تقدر ان انت تروح على الايكون بتاعه المايكروسوفت ايدج وهتلاقي المايكروسوفت ايدج شغال معاك عادي. زي ما قلنا في البدايه ان الاكشن ده احنا بنعمله علشان نسرع من تشغيل الويندوز معانا في البدايه وما بقاش فيه برامج تفتح بمجرد ما الويندوز يفتح. ممكن تلاقي عندك برامج ملهاش لازمه ان هي تفتح بمجرد ما الويندوز يفتح، زي مثلا انا عندي كان مايكروسوفت ايدج واحنا لغيناها. طيب لو انا عايز ارجع اشغل البرنامج ده تاني بعمل ايه؟ بدوس على مثلا لو انا هشغل مايكروسوفت 365 كوبايلوت، ده اي جميل جدا، انصحكم ان انتوا تتعاملوا معاه ب مكتوب قصاده اوف، فانا عايزه اول ما الجهاز يفضل يشتغل على طول، هعمله اون، هدوس بنفس الطريقة على البوب اب علشان يحصل له اون. اتمنى تكونوا استمتعتوا معانا، ما تنسوش تشتركوا في القناة، تدعمونا بلايك جميل، وما تنسوش تقولوا لنا ايه هي التطبيقات اللي كانت شغالة عندك اول ما الويندوز يفتح. شكرا لكم.